Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. نتمنى لا فيديو ديالي تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله ليتاب الثانيه نتاع لي ديمارش ولا لي بروسيدور ديال مارياج ميكست. المره اللي فات شفنا سي سي ام، دابا خديتوا الشهاده ديالكم، خديتوا شهاده الكفاءه على الزواج، وصلتوا للمرحله ديال الزواج المغربي ولا لو مارياج ادولير. اختاريتوا العدو اللي غادي تمشيو عنده. غادي نقول لكم دابا لي بابيي ولا لي بيس اللي غادي خصكم، ومن بعد غادي نقول لكم على حساب التجربه ديالي باش تبداو، باش تسهل عليكم الامور وما تبقاوش حتى لاخر لحظه عاد تفكروا بان شي بابيي ناقص، ولا حتى يقطع لو كونجوان لو بيي ديالو باش يجي وعاد تفكروا شي حاجه. يعني من الاحسن يكون التخطيط ولا بلانيفيكاسيون، حيت المرحله اللي صعيبه ديال السي سي ام اللي كتشد الوقت دازت. المرحله ديال الزواج المغربي كدوز تقريبا 15 يوم، يعني لا تعطلات كان جوغ، ولكن خص يكونوا لي بابيي واجدين، يعني تكونوا رتبتوا الامور ديالكم من الاول. دابا غنعطيكم لي بابيي ونقول لكم من بعد على حسب التجربه ديالي الخاصه باش ممكن تبداو. اول حاجه غادي نقول لكم هي سواء اجنبي غيتزوج مغربيه ولا اجنبيه تزوج مغربي، راه لي ميم بيس اللي كيطلبوا، يعني نفس الاوراق. كاين فرق واحد هو الفرنسي اوبليجي يدير شهاده ديال اعتناق الاسلام فاش يجي للمغرب عند العدول، والفرنسيه ماشي اوبليجي، يعني الاجنبيه ماشي اوبليجي. هذاك تيبقى قرار بينها وبين السيد المغربي اللي غادي تزوج به هما اللي كيقرروا بيناتهم. سينو ما كيفرضش عليها القانون المغربي انها دير الشهاده ديال اعتناق الاسلام ولا تبدل الديانه ديالها باش تزوج بمغربي. بون غنبداو اول حاجه بالطرف المغربي ولا المغربيه خصهم يوجدوا شهاده الخطوبه. في حاله الطلاق يوجدوا الرسم ديال الطلاق و فوتوكوبي ديال لا كارت ديدونتيتي، شهاده طبيه، لو كازيي جوديسيير ولا لافيش اونتروبروميتريك على حسب شنو طلب لكم العدول. سينو وجدوهم بجوج ما خاسرين والو، يعني ماشي حتى الاخر لحظه عاد تنوضوا توجدوهم، يكونوا واجدين بجوج. و فوتوكوبي ديال لا كارت ناسيونال و ليكستري ديال لاكت دو نيسونس، يعني 6 ديال الحوايج اللي كيخصو بالنسبه للمغربيه. بالنسبه لو فيونسي اترونجي ولا لا فيونسي اترونجير، خاصها تجيب معاها بيان سور سي سي ام، يعني كتكون وجدات لا سيرتيفيكا دو كاباسيتي، شهاده الكفاءه تيصيفطوها ليها البلد ديال الاقامه، خاصها تجيبها معاها ولا يجيبوا معاه. من بعد خاص في حاله الطلاق يجيب حتى هو لاكت دو ديفورس. سينو الا ما كانش مطلق من قبل يجيب شهاده العزوبه الا ما عطاوهالوش في لو ديبارتمون ولا لا ريجيون اللي ساكن فيه، حيت غالبا ما بقاوش كيعطيو هاد الورقه. يكتب ورقه بيديه، يعني تصريح بالشرف بانه ما عمره ما تزوج من قبل، بانه اعزب ولا عازب ويجيبها معاه. خاصو سيرتيفيكا دو ناسيوناليتي. اون فوا تخرج له سي سي ام يدير لا دوموند ديال سيرتيفيكا دو ناسيوناليتي، حيت كتاخذ ان موا، يعني من الاحسن يطلبها من بكري. خاصو لو كازي جوديسيير نيميرو 3 كيتطلب اون ليني، غنخلي لكم لو لين في لا بار دانفو باش يطلبوا. خاصو كوبي انتغرال، يعني يطلب العدد اللي بغا 3 ولا 4 من الاحسن، حيت ممكن يطلبوا له بزايد. دي فوتو ديدونتيتي يجيب معاه 4 ولا اكثر، بحيث فاش كيدير الشهاده حتى هي ديال اعتناق الاسلام هنا في المغرب حتى هي غتكون بارمي لي بابي المطلوبين، كتصاوب 30 اورو ولا 50، يعني ما بين 6000 ريال حتى ل 10000 ريال. كيطلبوا تصويره، يعني من الاحسن يجيب تصويره زايده. شنو اخر خاصو فاش يجي المغرب غيصاوب كازي جوديسيير مغربي كيتصاوب في وزاره العدل، يعني في الرباط. و سيرتيفيكا ميديكال فاش تمشي ديريها، يعني غيكون معاك غادي ديروها بجوج بكم. و يدير لي فوتوكوبي الباسبور ديالو للجهه لي زانفورماسيون والجهه اللي فيها لي زونطري و لي سورتي. ويجيب معاه اما الكونطرا دو ترافاي ولا شي شهاده ديال العمل ولي فيش دو بي، المهم شي حاجه كتبين لا بروفيسيون ولي ريفوني ديالو. وبالنسبه لو سيرتيفيكا دو ريزيدونس كيف ما قلت لكم من قبل، يعني الا كانت سكنه بسميتو يجيب الوراق اللي كيبينوا، اما وراق ديال الضو ولا الكيتونس دو لويي ولا شي حاجه اللي كتبين بان ديك السكنه ديالو. سينو الا كان باقي ساكن مع العائله ديالو
الاب ديالو ولا الام ديالو تيديروا له اتيستاسيون ديبرجمون، راه خليت لكم في لا فيديو من قبل شنو اللي مطلوب فيها. ومع هادشي كيكون واحد الطلب نتاع الزواج المختلط اللي كيعطيو اللي كيعطيو في المحكمه. هذا غالبا تيتكلف به يعني العدول، غيعطيه لكم في لا ليست، غيكون مع الورق، ولكن العدول هو اللي كيتكلف به. كيصاوب الورقه كيوجدها وكيعيط لكم من بعد تسنيوها بجوج صافي، غير باش تسنيوها. سينو كاينين اللي كيصاوبوها في دوك التيلي بوتيك اللي كيكونوا حدا العدول ولا حدا المحكمه، كيبيعوا الورقه يعني كيبيعوا ليكزومبلير وكيصاوبوه لكم، وانتم غير كتسنيوه وكتزيدوه على الورق ديالكم باش تمشيو من بعد تديوه للعدول. اول ايتاب لو دوسي ديالكم كتوجدوه كتعطيوه للعدول. العدول بيان سور هو تيتكلف غالبا، هادشي اللي رجعوا كيديروا يعني العدول كيتكلف يدير فوتوكوبي على جوج المرات باش يصاوب ان اوتر دوسي للمحكمه ودوسي واحد اخر لونكيت ديال البوليس، يعني كيمشي للكوميساريا. من بعد فاش كتمشيو تعطيو للعدول دوك الاوراق، كيدير الزوج ديالك الشهاده ديال الاعتناق ديال الاسلام، يعني في النهار الاول ولا ما كتاخذش بزاف ديال الوقت، تيقول له غير قول اشهد ان لا اله الا الله، وكيقولوا لي بيلي نتاع الاسلام. وغالبا راه كيكون يعني اللي جاي يتزوج مسلمه راه كيكون عنده اون ايدي، كيكون عارف ديجا لي باز صافي. فاش كيقولوا لي بيلي وهذا تيسني على على واحد الورقه، وكيتسنى حتى كتخرج ديك الورقه باش كيزيدها على لو دوسيي، وكيخلص اونطر 300 درهم 500 درهم على حسب العدول فاش تحتو، على حسب كيفاش. المهم غالبا 300 درهم. من بعد كيعيط لكم العدول كيقول لكم باش تسنيو واحد الورقه في المحكمه. فاش كتطلعوا كتسنيو عليها كيعطيكم واحد لونفلوب مسدوده غامضه ما عرفتش شنو فيها، ما خصكمش تحلوها، ما خصكمش تعرفوا شنو فيها، كديوها مسدوده وتمشيو نيشان عند البوليس يعني الكوميساريه، هما اللي كيشوفوا داك الدوسيي وكيديروا معكم لونكيت. ما كتاخذش بزاف، يعني لا انسيستيتو يقدروا يدوزوها معكم في نفس النهار. صافي تيسولوكم غير فين تعرفتوا وشنو كديري وشنو كيدير، زعما واش خدام وشنو كتقراي وداكشي صافي. وراه كيكون الاغلبيه ديال المعلومات راه عندهم في داك لو دوسيي اللي وصلهم. شي خطرات لقيتو شي واحد يقد يبدا يطرح عليكم شي اسئله اللي شي شويه في شكل، مي غالبا كتم الامور زعما بسهوله صافي. و كيبقى عندهم هذاك لو دوسيي حتى كيعاودوا يردوه يمكن للكوميساريه. ما كيعطيوهلكش، المهم هذاك لو دوسيي ما كتعاوديش تشوفيه، كيبقى مسدود عندهم. من بعد كيعاود يعيط لك العدول بحيث كيكون رجع يمكن صافي سالات لونكيت، كيديو شي ورقه للمحكمه صافي. كيعيط لك تيقول لك بان راه دازت لونكيت وكلشي، كدوزو ليطاب نتاع باش تصاوبوا لاكت صافي. كتكونوا وصلتوا للمرحله النهائيه. انا في هذه الحاله كما قلت لكم السيرتيفيكا دو ناسيوناليتي في اخر اللحظه عاد تفكرت بانهم خصهم يردوها لي. ردوا بالكم راه مره واحده اللي كيعطيوها، ما يعاودوش يعطيوها لكم مره اخرى، وراه مازال غادي تعاودوا تحتاجوها. تقدروا تحتاجوها لا بغيتوا لا ناسيوناليتي، ولا تحتاجوها الا بغيتوا تعاودوا تقادوا تيتر سيجور ولا شي حاجه ديما كتحتاج. يعني خص الزوج ديالك يحافظ عليها كيعطيوها اون فوا، ما تنساوهاش في المحكمه. يعني العدول قد ما يردش البال واخا يدير لي فوتوكوبي يخلي لوريجينال، نتوما ردوا البال لهاد القضيه وديروا لا دوموند ديالكم، ووريقاتكم اللي ما كيتعطاوش دو فوا ردوا ليهم البال صافي. وكتمشيو عند العدول وكتسنيو على لاكت ومبروك تزوجتوا. صافي كتكون هذه ليطاب نتاع الزواج المغربي سالات. ومن بعد يعني ليطاب اللي كتجي من بعد هي لا ترانسكريبسيون، غادي تكون ان شاء الله في فيديو ثالث باش ما نطولش عليكم. وسينو في لو كا اللي بغيت نقول لكم، لو كان تاع ان مارياج مع واحد اللي عنده جوج ديال لي ناسيوناليتي، بي ناسيونال اللي عنده مغربيه وفرنسيه، انا النصيحه اللي نقول لكم واخا ما عنديش تجربه في هادشي، ما شفت يعني صحاباتي ولا الناس اللي كنعرف اللي كانوا في هاد لوكا تيقولوا باش نسربيو غادي نتزوجوا بالشكل المغربي، بما انه عنده جوج نتاع لي ناسيوناليتي غنستغلوا الظرف ونتزوجوا يعني عند العدول هو الاول باش يربحوا الوقت. ما شنو اللي كيوقع؟ كيصدقوا داكشي اللي ربحوا ديال 15 يوم ولا كيضيعوا عام. يعني لا بروسيدور فاش كديروا سي سي ام وعاد كدوزو ديروا المارياج ادولير، ما كتشدش قد داكشي ديال الوقت اللي غادي دوزو
الا درتو المغياج المغربي هو الاول. باغ اكزومبل نقول لكم، جا راجلك درتو سي سي ام، خرج لكم في شهر ونص، من بعد جمع ورقاتو، عاود رجع مره اخرى درتو المارياج ادولير، يعني في 3 شهور تقدي تكوني قديتي الغرض وكديروا لا ترانسكريبسيون. على ما يردوا لكم من بعد فاش نهضروا في لا ترانسكريبسيون داكشي، فاش كيوصلوك الوراق اللي خصك تدفعي على قبل الفيزا، تقدي في 6 موا تلتحقي بالزوج ديالك، تكوني قديتي الغرض وكلشي. في حاله ديال الزواج، الا كانوا عنده جوج لي ناسيوناليتي وبديتو درتو الزواج المغربي باش تسربي، وشنو اللي كيوقع؟ القنصليه باش تعاقبكم بان لحقاش كتنقزوا ليطاب نتاع السي سي ام كتعطلكم، يعني غالبا ان نو، عام كتبقاي جالسه وانت كتسناي مزوجه وجالسه، وراجلك في فرنسا ولا المهم في شي بلاد اخرى، وانت كنتي كتسناي على ما كدوز ديك الوقت عاد باش كيعطيوك لوتوريزاسيون باش تجي. يعني الا كنتو من الاحسن درسوها من الاول، تشوفوا ليتاب ولا لا بروسيدور اللي غادي تنفعكم وغتخلي الامور يعني تدوز بسهوله وبسرعه، احسن ما تبغيو تربحوا ديك 15 يوم وتبقاو مضيعين عام وانتم غير جالسين مفارقين. راه ماشي سهله، كتبقاو كل واحد في بلاصه. المهم هذه النصيحه بالنسبه اللي عندهم دوبل ناسيوناليتي. وبهذا كنكون ساليت لا فيديو ديال اليوم، نتمنى نكون فدتكم وما كثرتش عليكم في الهضره. الا عندكم دي كيسيون ولا دوطخ انفورماسيون، شي حاجه اللي ما رديتش ليها انا البال، خليو لي هادشي في لي كومونتير، انا غادي نجاوبكم على لي كيسيون اللي ما لاحظتهمش. وخليو دي لايك وديروا ابوني باش ان شاء الله لا تروازيام ايتاب ديال لا ترانسكريبسيون توصلكم. ومن بعد غادي نقول لكم حتى لي بروسيدور اللي ديروا فاش توصلوا لفرنسا.